اليوم حنحكيو شوية على some Instagram videos. سلام peace، معكم ابو عيد مشري، j'espère تكونوا bien. توحشت les beaux visages تاعكم يا جدك. La vidéo تاع اليوم راهي inspirée par this good girl، you can check her right here parce que c'est elle qui m'a posé la question. على بالي بلي كامل نحبوا نحطوا les vidéos في انستغرام، mais واحد obsédé شوية بال feed تاعو و obsédé ب l'esthétique. نحب ال feed تاعي يكون clean ويكون منظم ويكون نظيف ويشبه لبعضها كامل. Les vidéos تاع انستغرام يقلقوني في ال côté هذا، خاطر ما عندكش photo de couverture ولا thumbnail تحطو وتخيروا انت تخير l'image اللي تخرج لك في la vidéo باش soi-disant تجي باهيه، ما تجيش standard ولا يخير لك فوتو من عنده كاينه في la vidéo ويطلعها لك و bye bye boum l'esthétique bye bye. We don't do that. We don't do that here. Parce que اليوم راح نعطي لكم one tip نوتيليزيها في الفيديو تاعي تاع انستغرام كامل باش نخير انا واش نحب يخرج في ال couverture تاع الفيديو، مش انستغرام اللي خير في بلاصتي. Alors بلا ما نطول عليكم نصوتيو مع بعضنا ال PC باش نشوفوا كيفاه نديروا هاد المسالة هذه. Voilà peeps، كيما راكم قاعدين تشوفوا راني déjà كرييت هاد ال timeline في ال Adobe Premiere Pro CC ب les dimensions تاع انستغرام. Justement حبيت نحكي لكم على هادي parce que على بالكم باللي في الانستغرام نقدروا نديروا 3 dimensions، عندنا 16 neuvième وعندنا dimension تاعهم 1 by 1 هذيك ال carré، وعندنا 5 sur 8 اللي هي la plus utilisée وهي la meilleure utilisée. كيما راكم قاعدين تشوفوا دركا كي قاعد نسكرولي les posts اللي راهم جايين 5 sur 8 يحكموا presque l'écran كامل، يعني عندهم plus de chances باش ياتيريو الانسان اللي قاعد يسكرولي في ال timeline تاعو ولا قاعد يسكرولي في ال feed تاعو تاع انستغرام. انا نخلي لكم هذا ال template في la description تاع la vidéo باش تقدروا تيليشارجيوها. تجيو directement ديروا new sequence from clip، تعطيكم la dimension، تسوبريميوها وتحطوا les vidéos تاعكم وتبداو تخدموا directement بلا ما تبداو تحسبوا قداه لازمني ندير منها وقداه لازمني ندير منها باش نطيح في 5 by 9. Let's delete this. نوليو لهنا. J'ai déjà créé هاد le timeline وحطيت un teaser اللي déjà بوبليناه من قبل تاع le clip تاع عمو. كما راكم تشوفوا مستر اسلام شحبوب راهو هنا in the house. Voilà دركا هنا l'image اللي راني حابها تبان في la vidéo. واش ندير انا؟ نجبدو علينا la vidéo هادي هكا، we drag this image here، نحطوها لهنا، نزوميو à fond، ensuite we choose this. ب la flèche اللي عندنا في ال clavier نمشيو frame by frame، على بالكم بها هادي، نمشيو 1 frame نقصو هنا، then we delete this one ونعاودو نجيبو la vidéo تاعنا من ال début. دركا واش يصرى هنا؟ تولي عندنا frame فيها هذيك l'image اللي حابينها تخرج حنا comme photo de couverture في الانستغرام. العين المجردة تاع الانسان ما تشوفهاش l'image هادي parce que هادي راهي fraction seconde، هذا ما كان. Ça veut dire كي démarrer la vidéo automatiquement في انستغرام اللي قاعد يشوف la vidéo مش راح يروماركي هادي، mais انت تكون عندك la possibilité تخيرها comme photo de couverture عندك كي تابلودي الفيديو. Voilà c'est aussi simple que ça. تكسبورتيها تطلعها في التليفون ومن بعد كي تروح ال cover تقدر تخير directement هاد l'image وتحطها، ومش شرط تحطها في ال début، تقدر تحطها في la fin، تقدر تحطها في النص، تقدر تحطها وين تحب انت. L'essentiel تجي one frame باش ما تاثرش على ال flow تاع الفيديو تاعك. J'espère تكون عجبتكم هاد ال quick tip، j'espère تكون كانت مفيدة. Now back to the boring camera me. Voilà peeps، هذه كانت quick tip تحاول خفيف نديروه في ال Premiere Pro ولا في اي logiciel. Franchement في اي logiciel تقدر ديرها، مش غير Premiere Pro، باش نقدروا حنا نمدوا روحنا la possibilité من بعد في انستغرام نخيروا la photo de couverture اللي تخرج في الفيديو تاعنا. J'espère يكون عجبكم الفيديو. ما تنساوش تشوفوا في la description le lien تاع ال template اللي خليتها لكم باش تحطوها directement في Premiere، يكري لكم la séquence اللي تخدموا بها la vidéo ب les dimensions صحاح بلا ما تكسروا راسانكم بالحسابات والامورات هذوك. J'espère يكون عجبكم الفيديو. Please خليو des likes، بارطاجيو مع اصحابكم، ابونيو ولا كان ماكمش مابونيين، وما تنساوش تابيو على الجرس تاع notifications وديروا all باش يلحقوكم جميع فيديو نحطو. راني نحط بزاف les vidéos تاع les tutoriels chaque semaine على Premiere، على Photoshop، على Lightroom، et ainsi de suite. Thank you for watching كيما العادة. I love you people. See you next time ان شاء الله. عبيد مشري is out. Your f***ing hat. Think. Think, think, think. Bye bye. Instagram video. اليوم حنحكيو شوية على les vidéos تاع انستغرام. كيما تهضرها تبان pussy. Yep. اليوم نحكيم شوية، نحكيم شوية اليوم، نحكيم شوية. Me.